قلت له ابويا هاي 20,000 الك و20,000 تجيب لنا خبز عيش. وراح يعني خالي اقول لك عمي ياها من هذني الاثنين، هو اثنين امهات 20,000. وبعرسي قال لابن ابويا لو طلعت غبولي اشتري لك طوف. ها الحمد لله، الله كريم، ان شاء الله هم يصير عندي خلفه. هسه احنا سوينا لهنا كل شيء ماكو، والله كل شيء ماكو. كانوا يفضون لبن فرد بكان، وطولك واحد قلاص لبن وهو قال له ابويا هذا اللبن بيه ريحه دخان، حشا السامع. قال له ندري الهايشه قايمة ماكينتها. كان انا والله انا ماني شاعر، بس عندي سالفة، السالفة بعد ما تنعاد. تدري ليش؟ بعد شوية يصير بيها عندنا واحد من جماعتنا طوه ثلاجه، قال له توديها لهاي العمارة، يعني لهذا الساختمان. خذوا وياه اثنين شواغيل نص الدرب عيزوا. قال لهم انا بالله ارد اشوف بالله بعد ايش قال عندنا وقت درب. صعد ونزل، قال لهم انا عندي خبرين، خبر حلو وخبر غبر. قالوا له قل لنا بالحلو. قال لهم الحلو ظلت طبقه وحده. قالوا له راسك مدوحس. والغبر؟ قال لهم الغبر احنا جاي نشتبه. صفقة عالية لكم. واحد محمل لنا نيسان مال طماطة، سامعينها؟ هو بيها ما سامعينها، انتم لا تقولوا لي سامعينها. انا يمتى ما اسولف انتم تضحكون بعد هي. لا ادري انا هم سامعها. محمل لنا نيسان مال طماطة كضت دشبان، يعني السيطرة. قال له هاي هم تدري غشق؟ قال له شو اسوي؟ قال له احنا بشرط انتيهك، كنت اكل لك صندوق. اها ولك عمي كيلو كيلو وين؟ صندوق عم، صندوق صندوق. قام يسلق ويبكي. خويا كريم صروان قال له كريم ياهو؟ قال له اخوي الكبير محمد تريني فلفل غشق وياي صوك. رحم الله والديكم. يا محفوظ السلامة وطولة العمر. عندنا واحد حج السامع راح يبوق البنك، بكان ما يبوق القاف صندوق باقي الابصر تكون ويابها. مشكلة. نريد لنا 4 من هذولي. آماده؟ واحد طق تليفون، الو بيت كريم. ذاك شو يقول له؟ بيتين قدام عمي، بيتين قدام. منين تدري بيتين قدام؟ بيت لفته؟ ايش تباه هسه؟